صباح الخير يا جماعه، ازيكم؟ موتوريلا موتو اكس 30 برو الجديد، تليفون جاي بمواصفات قياسيه وبيقولوا عليه الشبيه بتاع موتوريلا موتو الايدج 30، ولكن تبقى امكانياته ومواصفاته علاوه على سعره اللي هنعرفه في اخر الحلقه دي بتديله التفوق ما بين التليفونات اللي موجوده في السوق واللي في الفئه بتاعته ديت. يلا بينا نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهارده الاكثر من رائع، موتوريلا موتو اكس 30 برو الجديد. يلا بينا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. استكمالا لسلسله الروعه وسلسله الجمال اللي بتعملها موتوريلا او شركه موتوريلا في اصدار تليفونات جميله جدا، هنستعرض النهارده مع بعضينا تليفون على القمه ونازل بقوه في فئه الفلاج شيب، الا وهو موتوريلا موتو اكس 30 برو. التليفون ده شبيه يعني شويه بالايدج 30، الا ان امكانياته عاليه جدا، كاميراته عاليه جدا، الشاشه بتاعته الدقه بتاعتها روعه، والبطاريه روعه، والشحن السريع روعه، وكل ده مش هتصدقوا بسعر كام، وهتعرفوا السعر ده في اخر الحلقه. ولكن سيبونا نتكلم شويه على الاستراتيجيه بتاعت موتوريلا. في الاونه الاخيره موتوريلا عايزه تقتحم السوق العالمي والسوق المحلي عندنا بتليفونات فعلا روعه في التصميم، روعه في الاداء عفوا، روعه في البطاريه والامكانيات، مقابل سعر قليل تقدر تنافس بيه كل الشركات والمنتجات اللي بتطلع في الوقت ده. لما هنستعرض مع بعضينا التليفون الجميل والاكثر من روعه اللي معانا النهارده، موتوريلا موتو اكس 30 برو، هتكتشفوا واحنا بنستعرض معاه قوه واداء التليفون ده، مش بس سواء في الجيم او سواء في اداء البيانات الداتا في البيزنس، لا كمان في صناعه محتوى. حد عايز يعمل صناعه محتوى يوتيوب، فيسبوك، اي محتوى على السوشيال ميديا، هيقدر بقوه الامكانيات الداخليه، سواء في الكاميرا، سواء في الصوت، سواء في البطاريه، سواء في الاداء، يقدر يعمل محتوى رائع جدا جدا. وفي نفس الوقت تلاقي سعر التليفون، ازاي يا جماعه التليفون ده سعره بالقله والسعر الغريب دوت. وخلي بالكم انا بتكلم في السعر ده واحنا عندنا في زياده في الاسعار بطريقه قويه جدا. لما هتعرف معايا او نتعرف مع بعض على التليفون وامكانياته الجباره، هتكتشف ازاي السعر ده للتليفون دوت، وهننتظر ان هو ينزل في مصر بفارغ الصبر فعلا عشان نشوف التليفون ده. وطبعا بعد الفيديو ده بكلم موتوريلا بقول لها يا ريت نتواصل، اخد التليفونات دي اعمل لها تجربه سواء انبوكسنج او ريفيو، عشان نستعرض للمشاهد قوه فعلا واداء التليفونات دي، بحيث ان يتاح عندنا في السوق المصري ان الناس فعلا تشتري واقبال، وتيجي يعمل لها اقبال على التليفونات ديت، براند، سمعه، تاريخ، وفي نفس الوقت قيمه مقابل سعر رائع. يلا مع بعضينا عامه عشان ما اطولش عليكم، يلا مع بعضينا نستعرض مع بعض التليفون اللي معانا النهارده، موتوريلا موتو اكس 30 برو. ولكن قبل ما نستعرضه مع بعض مش هنسى اوصيكم زي كل مره، ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، فعل زر الجرس، و صندوق الوصف او الديسكربشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا وامازون، خشوا خدوا فكره عن المعدات واشتروها دعما للقناه. يلا مع بعضينا نستعرض مع بعض التليفون اللي معانا النهارده الاكثر من الرائع، موتوريلا موتو اكس 30 برو. يلا بينا. التليفون اعلن عنه في 11 اغسطس، وابتدى يطرح للبيع في نفس اليوم في الصين، ولكن كانترناشونال او على المستوى المحلي حتى الان لم ترد اخبار سليمه او مؤكده عن ان التليفون ده امتى بالظبط هيبتدي يطرح عندي في السوق المحلي في مصر. ابعاد التليفون ده 161.7 في 73.5 في 8.4 ملم. وزن التليفون الرسمي 198.5 جرام. والتليفون ده طبقه الحمايه الاماميه بتاعته من نوع الجوريلا جلاس 5، اما الخلفي فهيبقى من نوع الازاز، والفريم عندك هيبقى من الالومنيوم. التليفون ده مدعم انه ياخد شريحتين اتصال، والتليفون ده مقاوم فقط لرذاذ الماء والاتربه البسيطه. نيجي بالنسبه لشاشه التليفون، من النوع الاوليد، مليار لون، فريش ريت، تردد 144 هرتز. ده كلام مهم جدا يا جماعه، وشاشه رائعه وقويه جدا. بيدعم اتش دي ار 10 بلس، النتس بتاعته بتوصل ل 1250 نتس، قوه اضاءه وقوه شاشه فعلا رائعه. طبقه الحمايه زي ما احنا قلنا هتبقى من نوع كورنينج جوريلا جلاس 5. مساحه الشاشه تبقى 6.7 انش
قوة استحواذ 91.2%. ريزولوشن الشاشة 1080 في 2400 بكسل بقوة استحواذ بكسل 393 بي بي اي او بكسل بير انش. نيجي بالنسبه للبلاتفورم او الاوبريتنج سيستم اللي هيشتغل بيه التليفون ده، نازل باحدث اصدار من اندرويد اللي هو اندرويد 12، ونازل باحدث واجهه من موتوريلا الجديد ماي يو اي 4.0. نيجي بالنسبه لقوه الاداء والقوه القاتله فيها فعلا وهو البروسيسور، نازل باحدث بروسيسور من شركه كوالكوم سناب دراجون 8 بلس الجيل الاول او جين 1 4 نانومتر، واحنا زي ما احنا عارفين ده اوكتا كور او ثماني النواه. الكور الرئيسي او الكاستم بتاعه هيبقى 3.19 جيجا هرتز كورتكس اكس 2 وده المسمى بتاعه. اما بالنسبه للثلاث انويه المتوسطه هتبقى بقوه 2.75 جيجا هرتز كورتكس اي 710 ده المسمى بتاعه. اما الاربع انويه الموفره للطاقه فهتبقى بقوه 1.80 جيجا هرتز كورتكس اي 510 وده المسمى بتاعه. وحده الجي بي يو او وحده الرسوميات دي ادرينو 730. نيجي بالنسبه لكروت الميموري، ما بيركبلوش كروت ميموري للاسف، ولكن بينزل بذواكر متعدده، لا اما 128 جيجا بايت، لا اما 256 جيجا بايت، لا اما 512 جيجا بايت حسب اختيار حضراتكم، والذاكره هتبقى من نوع اليو اف اس 3.1. نيجي بالنسبه للرامات، بينزل معاها نوعين من الرامات، لا اما 8 جيجا بايت رام ودي بتنزل مع الذاكره 128 جيجا بايت، لا اما 12 جيجا بايت رام ده بينزل مع الذاكره 256 او 512 جيجا بايت، وده حسب طبعا اختيار حضراتكم اللي عايز يشتري التليفون وحسب الامكانيات بتاعته. الكاميرات نقطة القوة الثالثة أو الرابعة اللي احنا بنتكلم عنها قوية جدا. الكاميرا الرئيسية بتنزل بقوة 200 ميجا بكسل، رقم مش قليل ومش هين. دي الكاميرا العريضة والرئيسية، فتحة عدسة 2.0، بيدعم بخصائص البي دي اي اف والاو اي اس وطبعا الاوتو فوكس. خد بقى الامكانيات كلها الجبارة في 200 ميجا بكسل يا جماعة. المهم نيجي بالنسبه للكاميرا الثانيه الالترا وايد 50 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.2، اوتو فوكس، وعد زي ما انت عايز من الامكانيات الرائعه في الالترا وايد بالنسبه للكاميرا دي. نيجي بالنسبه للكاميرا التليفوتو ودي الكاميرا الثالثه والاخيره، دي 12 ميجا بكسل، فتحه عدسه 1.6، بتدعم بي دي اي اف، اوبتيكال زوم 2 اكس. التليفون ده فيه 2 فلاش مش فلاش واحد، دول ال اي دي فلاش، بيدعم تصوير البانوراما والاتش دي ار. اما بالنسبه للفيديو فبيوصل تصوير الفيديو لل 8K بفريمات 30 فريم بير سكند. الكاميرا السيلفي في المنتصف في الاعلى ودي 60 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.2، ودي عباره عن هول بون بانش صغنن قوي، بتدعم تصوير اتش دي ار، وتصوير الفيديو بيوصل ل 4K 30 فريم بير سكند. الشاشه المنحنيه مع شكل الكاميرا البسيط في الامام في المنتصف في الاعلى مدي رونق وشياكه وجمال فعلا للتليفون ده، يستحق التجربه والشراء، ونشوفوا اخباره ايه. من الناس المطورين او الناس اللي بيعملوا كرياتور على اليوتيوب بيشكروا جدا في التليفون ده وفي اداء التصوير بتاعه واداء الفيديو بتاعه واداء الشاشه بتاعته. نيجي بالنسبه للاود سبيكر، فهو من نوع ستيريو من الاسفل ومن الاعلى، وللاسف التليفون ده ما بيدعمش تركيب الجاك ال 3.5. وحدات الكوميونيكيشن وزي ما احنا هنستعرضها دلوقتي باحدث حاجه موجوده الواي فاي باحدث حاجه لدرجه ان هو فيه ال 6 اي، البلوتوث 5.2، الجي بي اس موجود تراي باند مش دول باند كمان، الان اف سي موجود، الراديو للاسف مش موجود، والتايب سي من نوع او اليو اس بي من نوع التايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز، البصمه هتبقى اوبتيكال اسفل الشاشه، وفي كل السنسورز الموجوده، ومصمم ان هو يدعم 3.5 سبورتنج. نيجي بالنسبه للبطاريه، البطاريه من نوع 4610 ملي امبير، اسمعوا بقى الرقم اللي جاي، ومعاه شاحن سريع 125 واط، بيشحن 50% في 7 دقائق، وبيشحن 100% في 19 دقيقه. يعني انت معاك من الاخر تليفون شغال على طول مش هيسكت. فاست تشارجنج، الفاست وايرلس تشارجنج بتاعه 50 واط. انت يا جماعه تليفون قدره قاتله جدا وفعلا رائع جدا. نيجي بقى بالنسبه للالوان بتاعته، لا اما الابيض لا اما الاسود. ونيجي للسعر اللي انت هتتفاجئ بيه دلوقتي. المبدئي التقدير بتاعه في اقل فيرجن اللي هو ال 8 جيجا بايت رام 128 جيجا بايت ذاكره، ده هيوصل سعره ب 550 يورو، يعني بالمصري احنا بنتكلم ب 11000 جنيه بالامكانيات ده في وقت الغلو اللي احنا بنتكلم فيه في اسعار التليفونات. يا رب التليفون ده فعلا ينزل مصر ونقدر ان احنا نجربه، او انا متشوق ان انا اجرب فعلا التليفون دوت.
لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه بمعلومات بسيطه عشان ما اطولش عليكم. ما تنسوناش زي كل مره اوصيكم السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وفعل زر الجرس عشان تعرف احدث الفيديوهات بتاعتنا. لينك قصدي صندوق الوصف او الديسكربشن اسفل الفيديو تلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا وامازون، خشوا عليها خدوا فكره عشان لو عجبتكم معدات تشتروها دعما للقناه. قولوا لنا ايه رايكم في الحلقه، مرحب بيكم طبعا، ارائكم في اي وقت شرف لينا عشان نقدر نرفع القناه ونزود نسبه المشاهدات ونزود نسبه وقوه الاداء بتاعتنا. شكرا جدا لحسن الاستماع، وسلام عليكم.